السلام عليكم، ازيكم يا جماعه؟ عاملين ايه؟ انا دلوقتي في ميدان مصطفى كامل في وسط القاهره. المحلات قفلت والشوارع قفلت. انا واقف بقالي بالظبط ساعه، يعني من قبل الساعه 9. الساعه دلوقتي 9 ونص، يعني واقف بقالي ساعه الا ربع مثلا، في يعني من اول الشارع ده كده لحد ما جيت هنا. مش عارف اعمل ايه. وانا فرحت بقى، قلت هصور لكم بقى المحلات وهي قافله. انا كده كده ما كنتش ناوي اصور، بس طالما قلت لكم لو في اي حاجه جديده هصورها. فانا جيت في الوقت ده، قلت لما اصور. فانا لو دخلت على طول اخش بقى على ايه، على المنطقه بتاعه العبد وشارع طلعت حرب والمناطق دي هتبقى قافله كلها. بس المشكله في الزحمه، الناس كلها قفلت مره واحده واتحركت مره واحده، فقفلوا البلد مره واحده. يعني المفروض نعملها على مراحل بقى. يعني احنا الاقتراح اللي احنا بنقترحه من قناه خروجه نعملها على مراحل. يعني مثلا نقول مثلا ايه، محلات الملابس تقفل الساعه كذا، الصيدليات تقفل الساعه، لا الصيدليات ما بتقفلش اصلا، المطاعم تقفل الساعه كذا. يعني كده ايه، نظبط بقى الدنيا علشان المدعكه اللي احنا فيها دي. يعني انا مش عارف اخش يمين ولا اخش شمال. ده انا كنت عايز اروح العتبه. طب العتبه هتبقى عامله ازاي؟ يعني انا كنت عايز اخش كده المنطقه بتاعت العتبه وشارع الازهر، اشوف شكلهم عامل ايه. بصوا، المهم ان انا هروح اي حته، بس اخرج من الايه، من المأزق ده. خش كده، خش يا حبيبي، خش شمال. تعالوا بقى اتفرجوا على مصر وهي قافله بعد الساعه 9 ونص. هي الساعه 9 ونص دلوقتي بالظبط 3 دقايق. 9 ونص و3 دقايق بعد قرار غلق المحلات. احنا بقالنا دقيقتين ولسه ما اتحركناش من مكاننا. طب ممكن اخش؟ طيب انا، انت مش عايز تخش ليه؟ هو انت نمت ولا ايه؟ اه، لا حقك تقعد تفكر. تعالوا يا جماعه اتفرجوا على القاهره. بس هي مضلمه ليه كده؟ القاهره مضلمه ليه كده؟ المحلات كلها مضلمه. هي قافله بس يعني يسيبوا نور طيب. ولا نرجع بقى الراجل بتاع زمان ده، الشاويش بتاع زمان، اللي بيقول ها مين هناك. ما هو كمان يعني بصوا، المفروض كمان ساعه كده العربيات دي تخلص، او اقل كمان من ساعه العربيات دي تمشي. هيبقى المكان رعب. انتوا متخيلين بقى تمشي من هنا مثلا الساعه 10 بالليل تحس ان انت خايف. الموضوع كده ايه، الموضوع فيه حاجات وفي ان تستنوا بس لما نظبط الاستندات. اكمل؟ انتوا كده كده فاهمين ايه اللي هيحصل. لو كملت هفضل ماشي في الزحمه وخلاص على الفاضي، ولو دخلت يمين تيجي نكمل نروح التحرير ونلف ونرجع تاني. مش عارف والله. وانا ليه طب ما صورتش من بدري؟ انا ما كنتش ناوي اصور والله، هي جت معايا كده. قلت طب ما انا اصور، ما انا قلت مش هصور تاني الا لو في حدث مهم، في حاجه حصلت. مش لازم يبقى في حادثه يعني، بعد الشر على الناس كلها، بس مفيش حاجه هتحصل اكتر من كده. يعني بصوا المحلات كلها، بصوا المحلات كلها قافله هناك ايه. خش يا عم بقى يا عم. انا هخش يمين واخش العتبه. بصوا انا هخش يمين كده عشان كده كده ايه، الاشاره اللي قدام دي هي اللي مقفله الدنيا. سيبك من المحلات بتاعت شوارع. بصوا كده كده المحلات اصلا، بصوا وسط القاهره، وسط القاهره عامل ازاي ده؟ في محل فاتح. انت نسيت ولا ايه يا عم؟ هتدفع غرامه. انت تبع مين يا عم؟ ولا ده شكله صيدليه؟ بس مش صيدليه بقى، اجزخانه. عارفين الاجزخانه بتاعت زمان كده؟ احنا الاشاره دي بتاعت الاوبرا. وجروب بي بيقفل. جروب بي، ايوه جروب بي خلاص قفل. مين تاني؟ خلاص شكرا. كل بقى الناس دي بقى اللي قفل ومروح، واللي جاي برضه من شغل معايا زي صدفه. انا بقى هخش، بصوا يعني انا هجمد قلبي كده واخش العتبه في الوقت ده. احنا خلاص يعني داخلين
على الساعة الا تلت، هي 10 الا تلت. شكلها هتبقى ايه، ممكن افضل قاعد هناك للساعة 12 ولا حاجة بسبب الزحمة. بس اعتقد لا، يعني هي الناس اصلا بتبقى قلقانة من حتة الغرامات وكده، فبتقفل اكتر، يعني بتقفل قبل 10 اكيد يعني. انا هجمد قلبي يا جماعة وخلاص، علشان نعمل جولة حلوة، واخش من العتبة وشارع الازهر. اخش كده ميدان العتبة، من عند ميدان العتبة، ونكمل كده تحت كوبري الازهر. هو كوبري الازهر في وشي، بس انا عايز اخش من جوه بقى، من المدعكة اللي جوه. هي كده كده الشوارع دي بتبقى زحمة على طول بالنسبة للعربيات يعني او السيارات، بس الشوارع مظلمة قوي، يعني هي العربيات اللي منورة. الدنيا مظلمة، يعني المفروض ينوروا اي حاجة. طيب والله هو قرار حلو، خلي الناس تنام بدري، خلي الناس تنام بدري وخلاص. بس يعني لو هيستمروا في الكلام ده، ايوه جدع انت يا عم الامين، يخلوها بعد كده شويه، يعني تسع بدري قوي، احنا داخلين على الصيف. ممكن احنا طبعا دلوقتي في وشنا كوبري الازهر، كوبري الازهر اصلا مظلم، ونفق الازهر اهو خلاص برضو، مش عارف بقى هيقفلوه كمان ولا ايه. بس نفق الازهر ده في الطبيعه اصلا بيقفلوه بعد الساعه 12 اعتقد، بعد الساعه 12 بالليل بيقول له بيتك بيتك. وده حتى ميدان الاوبرا بصوا مظلم. اخش شمال يا جماعه، اخش شمال على العتبه. يلا بينا، يلا بينا نروح العتبة وشارع الأزهر، أكتر حتة زحمة في مصر، يعني أكبر سوق في مصر زحمة. خلي بالكم النهاردة كمان مش، وملناش دعوة بحد ولا سبت، ده النهاردة كمان الاتنين. النهاردة يوم الاتنين ده بيبقى أصلا السوق ده بيبقى قافل أصلا يوم الأحد أغلب المحلات، فأنت يوم الاتنين ده بيبقى أول الأسبوع بالنسبة لهم بيبقى موت. تعالوا بقى نشوف، أنت لو هتمشي في الوقت ده وهي المحلات شغالة، بص أصلا الدنيا فاضية إزاي. لو هتمشي هنا وهي المحلات شغاله، ايه ده، يعني مش هتعرف تمشي اصلا، مش هتعرف تمشي الطريق ده اصلا. الساعه لسه ما جاتش 10 يا جماعه. استنى بس ننور. ايه ده يا جدعان، ايه الضلمه دي، لا اله الا الله. بصوا ميدان العتبه يا جدعان، يا جدعان شايفين ميدان العتبه بعد الغلق ده، حتى العيال اللي في الشارع ممنوع، كله روح، كله روح. الناس اللي بتفرش في الشارع الشباب الصغيرين دول. الله اكبر، تحيا مصر. مصر حلوه، انا بحب مصر قوي وهي فاضيه كده. اه والله. بص بقى الناس واقفه بتركب اهي، دول بقى الناس اللي بيشتغلوا هنا بقى وكده، الناس اللي زباين. يا لهوي يا جدعان على الحته دي، لو جيتها في الوقت ده في ايام عاديه، المنطقه دي يا جدعان لو جيتها في الوقت ده، بس هي مضلمه ليه كده؟ ده بعد ساعه بقى المحلات دي هتتسرق ولا ايه؟ هي مضلمه ليه كده؟ ده لسه الناس بتقفل. يا جدعان انا ماشي تحت كوبري الازهر، انتوا واخدين بالكم؟ بصوا المحلات مضلمه ازاي. كويس ماشي. طب اي لمبه اي حاجه. ده بعد ساعه اللي هيعدي من هنا هيتنفخ. يا لهوي لو مفيش عربيات معديه بقى من هنا. انتوا واخدين بالكم انا فين يا جدعان؟ انا في التقاطع ده، انا كنت بقعد فيه الثلاث ساعات. التقاطع ده اللي هو عند حاره اليهود وشارع بورسعيد، ده تقاطع شارع بورسعيد من شارع الازهر.
شمال كده شارع بورسعيد، انا ممكن اخش منه بس لا. تعالوا نكمل شارع الازهر. بصوا المحلات. الساعة كام؟ الساعة كام بالظبط؟ بالثانية بالدقيقة. الساعة 9:42. هم طبعا قافلين من بدري يعني. انتوا عارفين انا ممكن اعمل ايه؟ ممكن بعد ما اطلع من المنطقة دي، انا كده صورت لكم المنطقة دي اللي هي بتبقى موت في الايام العادية. ممكن اصور لكم برضو ايه المنطقة بتاعت روكسي في الجولة، في نفس الجولة. ولا خلاص كفاية عليكم الجولة دي؟ العتبة بعد غلق المحلات، بعد الساعة 9 بالليل. العتبة وشارع الازهر. خلاص بقى كله بيتك بيتك، كله راح ينام. المشكله يا جماعه عارفين ان في حاجه، يعني في حاجه كده حصلت للواحد. الواحد بقى بينام بدري. الواحد ما بينامش بدري، بس القرار ده باين ما جاش على المحلات، ده جه على دماغنا كمان. يعني الواحد بيروح ينام. هو خلاص الواحد اللي بقى الشارع اصلا عندنا، يعني دي اكتر حاجه عجبتني في القرار ده. الشارع عندنا اصلا كله محلات وزحمه ووش ورزع وخبط وحاجات كتير قوي. الساعة 9 الواحد ما بينامش بسبب المحلات. الساعة 9 عارف الواحد كأن الواحد يعني عارفين اللي هو الوقت اللي هو قبل الفجر. ببص في الشارع ضلمة وهس ترمي الإبرة كده زي ما بيقولوا ايه، ترن كده. ايه ده؟ ايه الجمال ده؟ فالواحد بيسيستم نفسه ويروح نايم. يعني انا امبارح نمت الساعة 1. انا العادي بتاعي بنام الساعة يعني ايه 3. اظبط المنبه ساعة ولا ساعة وشوية واروح قايم اصلي الفجر وانام تاني كده. انام الساعة 1 دي حاجة حلوة قوي. فالنهارده بقى هنام الساعة 12 وبعد كده انام 11. اظبط نفسي بقى كده 10 وبعد كده ننام 9 بقى كلنا. الساعة 9 كله ينام. فاحنا بنطالب الحكومة انا اللي بطالبكم مش احنا كلنا، ان انتوا تستمروا في القرار ده، بس مش الساعة 9. يعني ان شاء الله بقى بعد ما تخلصوا القصة بتاعت الساعة 9 دي، الساعة 12 اللي تشوفوه في الشارع تعلقوه، مش تدفعوه غرامة. الساعة 12 كده البلد تضلم وكله ينام عافية. ولو بقى يا سلام تقطعوا علينا النت وتقفلوا التلفزيونات، يعني القمر الصناعي بقى يروح يعمل له اغلاق زي زمان كده. الساعة تروح التلفزيون يزمر كده زي زمان، ما انا من جيل الثمانينات. فيروحوا قافلين علينا النت وقافلين علينا كل حاجة الساعة 12. هتناموا يعني هتناموا يا رب والله العظيم. تبقى بصوا يبقى ده احلى قرار في الدنيا فعلا. هننام بقى غصب عننا، ما فيش نت، ما فيش تلفزيون، ما فيش محلات. يعني اعملوا لنا حظر كمان، اللي ينزل الشارع يمسكوه ويرموه علقه عادي، ما فيش مشكله، انا موافق والله. بس بعد الساعه 12، يعني الساعه 9 دي بدري قوي. بعد الساعه 12 والناس تصلي الفجر وتنزل معاكم بقى من صلاه الفجر لحد الساعه 12 بالليل. اللي هنلمحه بقى في الشارع بعد الساعه 12 بالليل، يعني على الرأي اللي بيقولوا كده، اللي هلمحه همرجحه. بس خلوا بقى الصيدليات طبعا زي ما انتم بتقولوا، خلوا طبعا العيادات، وخلوا السوبر ماركتات اللي هو لاي ظروف بقى حد جاي عايز ينزل يجيب حاجه ويطلع كده يعني خلاص. يا ريت والله، يا ريت تستمروا وشغلوا بقى الحاجات اللي هي المطاعم بتاعت الاكل، بس ما تبقاش شغاله بقى المطابخ بتاعتها ايام كورونا كده، اللي هو الدليفري بس، اللي هو التكاوي بس خلاص كده. انما حد يروح بقى ياخد عياله ويقعد في مطعم ياكل، لا، المطاعم تتقفل وتضلم، والمطبخ بس اللي شغال ياكل الناس اللي عايز ياكل ياكل بقى، الناس اللي عايزه تاكل تاكل، ولا حد ياكل ولا حد يتنيل طالما قطعتوا علينا كل حاجه يعني. فاحنا في شارع الازهر يا جماعه، وعند مسجد الازهر اهو على يميننا، ومسجد الحسين على شمالنا. وطبعا الضغط هنا بقى ايه، علشان خاطر العربيات كلها بقى جايه مع بعض، فعملوا ازمه هنا عند الاشاره بتاعت الدروسه اللي قدام اللي عند مستشفى الازهر. فبصراحه يعني انا مبسوط، انا مبسوط. انا ممكن بقى يعني ايه لو رحت روكسي، انا كده كده هروح هناك يعني، بس انا مش عارف هروح امتى. لو رحت هروح امتى يعني من الزحمه. لو رحت روكسي
ممكن ادمج بقى روكسي بالمره. هو ده اخد قد ايه؟ ربع ساعه، ربع ساعه، ربع ساعه. المهم ان انتوا شفتوا اكبر سوق في مصر واكتر منطقه فيها محلات في مصر بعد الساعه 9. انا ممكن اقفل هنا بقى خلاص علشان الزحمه دي، ولا ايه؟ خلاص مسجد الحسين واعلى شمالنا، ولا ايه ولا ايه ولا إيه؟ لا الطريق بدأ يمشي. هي في اشاره في اخر الشارع ده هي اللي عامله الازمه دي. في اشاره في اخر الشارع ده هي اللي عامله الازمه. فخلاص انتوا كده كده مش هتشوفوا المحلات اللي الناحيه التانيه، كده كده المحلات كلها سكتم بكتم، كله قفل. فانا كمان هقفل، وكل سنه وانتم طيبين. وان شاء الله ان شاء الله بعد كده اعمل لكم جولات كده يعني ايه، يعني هتبقى جوله لظروفها زي كده. انا صورت الشوارع وهي المحلات قافله بعد الساعه 9 بعد القرار ده. بس كده. طبعا انا مصورها لكم كتير وهي فاتحه، اتنفخت كتير انا، فكده صورنا لكم وهي قافله. ممكن حد بقى ناصح يقول لي دلوقتي حد ناصح يقول لي عادي، ما انت ممكن تيجي يوم الاحد تعدي من هنا وتقول المحلات ايه قافله عادي وانت لازم تقفل. بقى احنا في حدث دلوقتي، احنا في حدث جلل الناس بتتكلم عنه، فاحنا لازم نتكلم عنه احنا كمان يعني. فسلام عليكم يا جماعه، وان شاء الله خير. تحيا مصر، ويحيا رئيس مصر، وتحيا حكومه مصر وجيش مصر، وربنا يا رب يحمي مصر ويحمي المصريين ويحمي العرب. وبالنسبه بقى للموضوع بتاع اللي حوالينا ده، اللي هو بتاع الدعك اللي شغال حوالينا، يعني مش لازم نوضح. فاحنا ما نقدرش نقول غير حاجه واحده بس: اللهم اضرب الظالمين وبالظالمين واخرجنا من بينهم سالمين. ويسترها يا رب على اخواتنا اللي في جميع الدول العربيه، وان شاء الله تعدي على خير. والسلام عليكم ورحمه الله.